وقت بيسألك ابنك إنه ليه، شو احنا شو عم نسوي هون؟ ما في كتير كلام تقول له نحن مشان بلدنا. أنا كانوا يسألوني كنت أقول لهم مشان بلدنا. اللي ليش نحن مشان بلدنا لازم نعيش، لازم نعيش بخيمة؟ يعني شو بضرنا لو عشنا ببيت مشان بلدنا؟ شو الرابط؟ طفل، طفل هو دائما بميل لأنه فعليا ليعيش حياة طبيعية، ليلعب، ليروح على المدرسة. لكن أطفال السوريين حرموا من هذا الشيء. لذلك كان تحدي كتير كبير بالنسبة لألي أني أعوض مدرسة أولادي أنا. وهذا السؤال ضل مرافقهم أنا لأولادي، ضل مرافقهم لليوم.